مستكه، طماطم، جزر، بصل، كرفس، كرفس بلدي او اي كرفس، ورق لورو، وروزماري. اخلي الشوربه طعمها حلو. اعمل ايه؟ بجيب المستكه الاول واروح مسيحاها، اخد فصين ثلاثه كده ماشي، واحط عليهم، ده بخلي الشوربه طعمها حلو قوي، بخلي اللحمه كمان طعمها حلو. سنه زيت صغيره، بسيح المستكه طبعا، قطع الفراخ زي ما انا عايزاها، عايزه قطع فراخ كبيره، لحمه سوري، عايزاها قطع كبيره، عايزاها قطع صغيره، قطعيها زي ما انت عايزه تمام. فانا هاخد حتى النص ده بس، ايه ده ان انا اسلقه كده، اسيحها بس اهي خلاص. ابدا اشوح اللحمه اللي انا هسلقها، مثلا هسلق دول مثلا، طبعا انت تعملي اللي انت عايزاه، مش هتعملي 5 كيلو، انت براحتك خالص يعني. ابدا دي بقى بصوا والله سهله بطريقه، يعني انا عندي مثلا عايزه اعمل اطبخ، هطلع اللحمه دي بسرعه جدا بكيسها كده واحطها على النار تغلي واكمل طبيخ. عندي عزومه واطلع لحمه العزومه دي مسلوقه جاهزه بشوربتها، برده نفس الحكايه، سهله سهله يعني، والطعم مش بيتغير. وكمان انا ايه يعني مكلفاها ومخلياها ريحتها حلوه وطعمها حلو. ابدا اشوح اللحمه، انا حاطه ميه على النار تغلي الناحيه الثانيه لغايه ما تلون معايا لون كده، تديني تلون لون تاني، تخش تحس ان هي استوت، ما استوتش ولا حاجه بس تحس ان هي استوت كده ماشي. اقلبها كده. عندي بقى الخضار اللي انا هستخدمه فيها عشان طعم الشوربه يبقى حلو، اللي هو ايه، كرفس، خلاها حلوه جدا. بس في ناس زي حالاتي برضو ما بحبش الكرفس قوي، فبحط كرفس قليل جدا ان انا ما احسش بيه، انما اللي بيحب الكرفس يحط كتير، ان الكرفس حلو جدا في الشوربه، انما انا مش بحبه قوي. فممكن اخد ايه جزء صغير كده، جزر، طماطم، مويه، تمام. طبعا الطماطم والخضار اللي انا بحطه ده حسب كميه اللحمه برضو، يعني انا ده انا بعمل كميه قليله، ان انا حاطه اللحمه مش كتير، انا حاطه حوالي كيلو لحمه بس، انما هشيله مثلا على كيسين ولا حاجه او ثلاثه بقى حسب ما انت عايزه قد ايه. حمرنا كده اللحمه، الصدمه دي بقى بتخلي كمان اللحمه تبقى محتفظه بفيتامينات كتير جواها، ما تبقاش كلها بره الشوربه بس، هي طبعا بتطلع بره الشوربه برده، بس هي كده خدت صدمه، بتقفل المسام على اللي جواها، بتبقى قطره يعني كده، اللحمه بتبقى قطره من ان انا احطها في الميه المغليه، بتلاقي اللحمه طريه كده حلوه مش ناشفه بعد ما تتسلق يعني. حاجه كمان، لما اجي اعمل اللحمه المسلوقه لازم تتعمل على نار هاديه، ما اقولش ان انا مستعجله فعلي النار قوي عشان اللحمه تستوي، الكلام ده غلط جدا. انت بتعلي النار قوي، اللي بيحصل للحمه بتنشف معاكي اكتر. لازم اللحمه تستوي على نار هاديه عشان تستوي صح بسرعه وتبقى طريه وحلوه، لازم تستوي على نار هاديه. يعني انا اول ما هتغلي معايا اللحمه بالميه بتاعتها تغلي، اروح بقى ايه خلاص غلي، طمنت انها غليت اهي، اوطي عليها بقى واسيبها. هتاخد مده اقل من اللي انت بتستعمليها والنار عاليه، وكمان هتستوي احلى واطعم واطره كل حاجه. هاخد بقى كده هنا بعد اللحمه ما خدت تشويحه كده، اروح احط الكرفس والبصل والطماطم وشويه روزماري وورق لورو، ورقتين ثلاثه روزماري ناشف او طري زي ما انت عايز. وبعد كده اروح ايه حطلها الميه المغليه بكميه وفيره، واسيبها تتسلق على نار هاديه، بس بعد ما تغلي الميه مع اللحم مع كله. يا رب تغلي اهي، ما احطلهاش ملح بقى، انا ما احطلهاش ملح، انا هحط لها شويه فلفل اسود بس. حاضر، واروح حط عليها كده الميه المغليه، وهسيبها تغلي وبعدين اوطي عليها.